ما في عجب لو صبحوا حكامة. معنا الليلي رئيس عصبة الشعر اللبناني ونائب رئيس جمعية المؤلفين والملحنين وناشري الموسيقى في لبنان وصاحب جو المنتخب الفني الشاعر طانيوس الحملاوي، اللي بنقول له الحمد لله على السلامة لأنه افتقدنا له بالأسبوع الماضي، كان شوي مش مبسوط. لبنان لبنانك ولبناني وإيمانك بهالأرض إيماني، ودربي أنا دربك وهالقلب عقلبك وهالبيت بنيانك وبنياني. قلبي عقلبك إيدك بإيدي، ويوم عيدك فرحتي وعيدي، وعشنا العمر أحباب والباب حد الباب، وبعدها يا خيي دربنا بعيدي لنسيتك ولفيك تنساني. بيرق الأرزي الخالد حملنا، وللمجد بعد التضحية وصلنا. بيرق الأرزي الخالد حملنا، وللمجد بعد التضحية وصلنا. وما بين حي وحي منعيش خي وخي، ولبنان غير وين في إلنا، ومثل ما رباك رباني. يسلم تمك الحلوة يا سيدي. هيدي تحيتي للجمهور، وهلأ تسمح لي أقدم كلمة شكر باسم عصبة الشعر اللبناني وشعراء الزجل بلبنان وعشاء الزجل، للي فكر بهالبرنامج وللي وافق على البرنامج. رجوع ليالي الزجل للتلفزيون بتعني، رجوع ليالي الزجل للتلفزيون بتبشر بقرب الفرح، وقديش ما في عيون كرجت دموع الفرح عقدودن لمن سمعوا نقفة الدف والدربكتي، وشافوا تزكة القوالي وهيصة الردادي. وانا اللي زمان مشتاق تشوف بعض ناس ومش عارف شي عنهم، الليلة شافوني ويا ريت هالشاشة بتخليني شوفهم، لكن رح ضل شوفهم بفكري. وقرب يطلع الضوء وتنفتح الابواب ويلتقى لبنان كله، وساعتها الحفلة الكبيرة، ومنغني غنان المحبة والحرية، ومنقول النشيد اللي نظمه أمير الزجل اللبناني كلنا للوطن. أهلا وسهلا فيك شاعرنا، وإن شاء الله بيضل اللبناني مع اللبناني وما بيشوب هالعلاقة أي شيء، ومهما الظروف عصفت فينا وإن شاء الله نتغلب عليها بإذن الله إن شاء الله. أهلا وسهلا فيكم، ونحن فخورين بشعرائنا اللي فيهم بنعتز ونرفع راسنا. غنى سعادي